السلام عليكم. المعروف على اخر توقف دولي قبل اي منافسه كما كانت كتكون ديما ديال اخر les retouches ديال اغلب المنتخبات، يعني استقرار وثبات في التشكيل، يعني وضوح الرسم التكتيكي لهذاك المنتخب وتاقلم اللعابه اللي استقر عليهم الناخب الوطني على نوعية اللعب اللي بغى يعتمد. وهاد la date FIFA الاخرانية راه كتكون ديما شبه اعلان من الناخب الوطني كيقول لنا فيه شرفه ها هي 90% حتى ل 95% من التركيبة البشرية اللي غتمشي بها لهاد ال compétition. كمثال كبير عندنا هنا هو ال Coupe d'Afrique، الا عند العالم ديالنا سبحان الله العظيم. اجي نضربوا طلعوا عاوتاني على هاد la liste. هاد المرة غادي نعكسوها بالمقلوب. خط الهجوم في الصراحة راه معيط على اللي كاين اصلا، واغلب اللي كاينين راه ارقامهم داويه عليهم، يعني راه 90% ديال الهجوم راه on fire هاد الساعه، ما عندك ما تقول فيه. الله يبعد عليهم غير عدم التنافسية والاصابات من هنا ال Coupe d'Afrique. اللهم واحد التحفظ طفيف عندي على رحيمي اللي يلاه بدا تيلقى الايقاع وال rythme ديالو مع العين نتي جبتيه. راه الا كان اصلا في المخطط ديالك دير ليه بحال اوناحي، خليه في هاد la date FIFA وحتى la liste الموسعه ديال ال Coupe d'Afrique وجيبو. صالح ما صالحش ديك الساعة تيبقى القرار ديالك. هذاك التحفظ الثاني اللي عندي وهو الله يحفظك الله يرحم لك الوالدين الا ما عرف كيفاش توظف ابراهيم دياز، راه كنضيعوا في profil واعر بسبب سوء التدبير ديالك للماتشات. والصراحة راه هي هادي. حمزة ايغامان راه خصو يبدا رسمي في الماتشات بجوج، وال doublure ديالو الاول في الاحتياط راه خصو يكون هو ايوب الكعبي. ولكن واخا هادشي كامل راه غنشوفوا نصيري نهار الماتش، يعني غير نتهناو. سفيان ديوب هو امين عدلي، وامين عدلي هو سفيان ديوب. انا نقول لك نفس ال profil، والعافية كتخرج من فمهم في فراقيهم، كيجيو للمنتخب والمشيه كتبدل سبحان الله. يعني راه كيف عدلي كيف ديوب، راه حنا في الهوا سوا. الوسط ما كاين ما يتقال فيه، راه احسن ما عندك في الوسط هما دوك السميات. وراه حتى كاع ملي عباد الله بين قوسين بداو كيغوتوا على حريمات، واخا كانت باينة ليه la faille فين كاينه، وبقى مقصح راسو كيقلنا حتى سكت كلشي بنائل العناوي. ما عندك ما دير مازال. يعني المسالة في ال milieu بقات مسالة توظيف. مرابط من المونديال 22 وانت كتعول عليه في افتكاك اللعب، حاجة اللي مزيانه، ولكن الكره صاحبي وانت ادرى بهذا الشيء راه ما بقاتش كتعترف بلعاب اللي كيعرف في حاجة وحده. غير العناوي مثلا ما نمشيوش بعيد، راه كيفتك الكره ويبني معاك اللعب وحاسم قدام ال carré، يعني يقدر يهنيك ب passe décisive ولا شي شوطه مقاده لل poteau. اراو ليا الدفاع وكوارث دابا. الشيبي ومزراوي لا نقاش عليهما، ما عندك ما تقول. واخا عندي واحد التحفظ بسيط عاوتاني على مزراوي اللي يلاه رجع كياخذ دقائق بسيطة كيحاول يتاقلم عاوتاني مع الماتشات. انت جبتيه راه فاهمين القيمة المضافة اللي كيعطي مزراوي الا كان في ال top forme ديالو، وسطر ليه على ال top forme ديالو مزيان. ولكن في الجهة اليمنية الا بغيتي تحترم الكره وحتى هي تحترمك، راه الا ما كاينش حكيمي الله يشافيه، راه ال doublure ديالو راه هو الشيبي. جميع قواعد الظهير الايمن كيعرف ليهم، من غير الا بغيتي تخرج لينا داك بيلسا اللي عندك عاوتاني لداخل، حتى غوارديولا ولا كيحشم يتفلسف. واللي شافني قربت ندخل الالحاد الكروي حيت المزراوي كيلعب في اليونايتد، ما فيها باس نفكرك في كان 2023 السيد اعتمد على الشيبي الماتشات بثلاثة، السيد لعب ظهير ايسر كما يقول الكتاب، واخا هو اصلا يمني. اش انت درتي في ماتش جنوب افريقيا؟ الله يرحم الوالدين، حيدتي الشيبي دخلتي مزراوي زربتي عليه، وليتي لا مزراوي لا عطية الله لا couloir اللي صرا مقاد. فمهم يا ريت ما نكونوش حكاره، اي ما نكونوش حكاره وكلشي غيكون مزيان ان شاء الله. الظهير الايسر بالعماري ادم صلاح الدين، هنا عاوتاني تزعليك غيبدا باش نساليو مع بالعماري. السيد راه ملي رجع من الشان وهو مقتول بحالو بحال الفرقة اللي كيلعب فيها، الراجا كاع سخفانه، اداء دفاعي ماشي احسن حاجة. ونعاود نرجع ليه، شتي الشيبي تلعبوا بلاصة بالعمري اللي كيلعب اصلا يمني وغيلعب احسن منه دابا، يعني كيجيني استدعاء غير موفق بحالو بحال صلاح الدين. واش السيد صافي غير بدل الجنسية الرياضية ديالو غنعاملوه معاملة داكوستا وزياش، واللي متبع المنتخب مزيان غيعرف اش كنا تنديرو مع داكوستا، او واخا تيكون مقتول داكوستا كيتعيط عليه. صلاح الدين راه كيلعب هو وسفيان الكرواني في الاريديفيزي، والكرواني راه من العام اللي فات ماشي هذا العام، وارقامه كتخلع، ما عطيتيهش فرصة في la date اللي فاتت. واخا هكاك في ماتش البحرين بالرغم من الاداء الكارثي ديال المنتخب بين لك على انه راه تقدر تعول عليه تقنيا، السيد واقف على الصح. نجيو دابا للفضيحه والمهازل العاطفية ديال وسط الدفاع. اولا بسم الله الرحمن الرحيم، عيطتي الاكرد، اكرد ها هو دابا مضروب، واش يلحق ال Coupe d'Afrique ولا لا ما ندري. ماسينا من la date اللي فاتت 0 دقيقة حتى لدابا، السيد والو السخونيه ما كيسخنهاش. جواد الياميق كان blessé كان 0 دقيقة حتى لاخر ماتش اللي لعب الجمعة مع الفرقة ديالو النجمة contre الهلال، وكان مزيان كان décisif كان مساهم في بيت، ولكن واش هادشي كان كافي تعيط ليه ما ندري. راه 90 دقيقة ما كملهاش حيت خرج بحمراء، يعني كدوي على اقل من 90 دقيقة من la date FIFA اللي فاتت لدابا. نجيو دابا لرومان بي سيس باشا، العام اللي فات والو، هاد العام السيد من بداية الموسم تجمع كاع هذاك الدقائق اللي لعب ما يكملوا لك حتى ثلاثة الماتشات مقادين. وباش تنوض السي وليد الركراكي ودير السبه على انك انت هو المشرف العام المنتخبات سيدي، حكا بغيت نشوف ال U17 اش دايرين في هاد كاس العالم، ما دايرين. دايرين والو. يلا سي المشرف العام، هذا يقوس وتمشي وتلاقى مع رومان سايس كواحد من الجمهور. ما تتبانليش خدمة ديال الناخبين الكبار، هادشي اللي بان ليه. راه باش تمشي عنده حتى لقطر وانت غرضك تزوق فيه، حكا بغيناك توجد لينا حيت انت ما انت. راه هنا ساسكت قليلا استغرابا وامتعاضا من هذا التصرف والفعل الذي ليس لديه اي صفة سوى بالعاطفي زيادة عن اللزوم. واحد ال conférence العام اللي فات كانوا سولوك حيت عيطتي عليه وهو اصلا ما كانش تيلعب، اش مشيتي قلتي لهم؟ حكا راه c'est notre capitaine. دار العام درتي نفس الفعلة بداك الشيء اللي قلتي. ايوا صافي، راه حتى المهدي بن عطية راه تيبان لينا شاد ال forme، راه هو حتى هو راه c'est notre capitaine. المياغري سير عيط ليه يقول ليه préparer راسو هاد الشهر ونص، راه نقدروا نحتاجوه حتى هو راه c'est notre capitaine. قالوا لي راه خرج، راه كيتريني هاد الايامات، كيحاول يرجع forme، واقيلا بيرجع من الاعتزال. وهي شوف معاه، حتى هو c'est notre capitaine. الحماق صافي. حلفتي لا بغيتي تقدم من هاد الشيء ديالك ياك. نايف اكرد ها هو تضرب دابا، مخمخليها مزيان وديها من لهنا وجيبها من لهيه وشوف كي دير ليها دابا. خونا راه كتحس به قاري الاعلام اكثر ما هو محترف في التدريب، بطل العالم في اثاره الجدل والقرارات المستفزه. استقرار في التشكيل ما في، اداء مطمئن ما في، اجوبه شافيه في les conférences ما في. المعاطيه بحال اغلبية streamers في عبدو كاع الا بغيتي. راه باش جي انت في la date FIFA اللي قبل وتقول لنا لا راه خصكم تكونوا فرحانين بواحد الانجاز اللي وهمي بالنسبة لي انا بعدا على الاقل، راه خاصك تكون مشرق الوراقه معلم. وكرويا كرويا كرويا الناس راه غتفرح شوية الا بقات هاد اللوينه في البلاد، الا درتي علاش تفرح وتبقى بشكل مستحق والفاهم يفهم. راه شوف راه منظمة في البلاد، يعني راك دايز دايز من ال premier tour وال deuxième tour من الاخر، بكورتك بحوايج اخرين راك دايز. ولكن راه والله ما كنا واقفين على الصح يا حتى نتعراو. ولا انا في ماتش جنوب افريقيا في كان 2023 خير مثال وخير درس وخير دليل وخير عبد الرزاق الا بغيتي. في الاخير حنا راه بغينا المنتخب ديالنا يكون مزيان وواجد la Coupe d'Afrique، واخا هادشي اللي واقع راه لا يبشر بالخير في الصراحه. ولكن والله الا من نيتي كنتمنى نكون غلط في هادشي اللي تنقول، ونشوفوا نسخه من المنتخب اللي عافطه على l'Afrique كاملة وتبقى ديك la Coupe d'Afrique في البلاد عن جداره واستحقاق. نتمناو خير، وهذا ما كان. تهلاو.